شكرا للسادة النواب المحترمين. إيلا اسمحتوا لي غتعطيوني شوية ديال الخاطر باش نفسرو مزيان هذه القضية هذه، لأن تقال عليها بزاف. خص السادة النواب المحترمين يعرفوا على أن هذا العام توصلنا بالضبط ب 51463 طلب الانتقال، وفي السنوات الفارطة كان كل عام 50000 طلب ديال الانتقال. شحال كان كيتلبى منهم؟ كانت كتلبى منهم 7000 8000، والعام اللي من بعد كيبقاو هذوك 42 ولا 43 ألف اللي ما تلباتش، وكتزاد عليها عاوتاني واحد 7000 ولا 8000، وكنرجعو عاوتاني ل 50000. إذن كل سنة داخل المنظومة التعليمية كاين 50000 أستاذ موجود في أماكن متفرقة في البلاد وما عاجبوش الوضعية فين كيخدم، فيهم وعندي الرقم بالضبط 18500 اللي 10 سنين وهو كيطلب ينتقل، واللي كيطلب ينتقل 15 مرة، أكثر من 15 عام وهو كيطلب 8500. هاد الظروف هادي ما يمكنش نبقاو مستمرين فيها، داك الشي علاش قلنا هاد العام غادي نديرو مجهود خاص لتلبية أكثر عدد من الطلبات، ولكن في الطلبات ديال الحركة الانتقالية راه ما عرفتش واش كتعرفوا مزيان كيفاش عاملة، راه كلشي متشبك، كاين الحركة الوطنية والحركة الجهوية وكاين الحركة المحلية وكاين الحركة المحلية داخل الحركة الوطنية وكاين خارج داكشي مشبك بزاف. Alors ملي جيت ما نكذبش عليكم وخديت المسؤولية فيها، قلت أولا غادي ندير الحركة الوطنية والجهوية، لأن اللي غينتقل من إقليم لإقليم آخر هو غنعطيه الأسبقية. شحال عندنا من هاد الناس هادو؟ عندنا 31000 ولا 32000. من هادوك 32000 اللي طالبين ينتقلوا من إقليم لإقليم، شحال عطيناهم يعني l'OK، يعني عطيناهم الموافقة 23000، أي من أصل 32000 اللي طلبوا الانتقال من إقليم لإقليم لبينا طلبات ديال 23000، منهم 5800 ديال الالتحاق بالأزواج، وكاين 4681 غير في التعليم الابتدائي. بالنسبة للتعليم الابتدائي تقريبا كلشي لبينا الطلبات 4571. داخل الأقاليم ملي جاو هذوك 23000 داخل الأقاليم 90% خداو بالضبط داكشي اللي طلبوا المؤسسات، ماشي فقط جماعة، المؤسسات اللي طلبوها مشاو لها. بقاونا 2300 أي 10%، اشتغلنا عليهم هذا الأسبوع كامل، وعلى 2300 1600 تصوبات، بقات 700 دابا اللي هي في طور الدراسة الآن، وفي الغالب غادي تعالج خلال هذا اليوم ولا يومين. ملي غنساليو من هاد القضية. شكرا سيد الوزير.